شفنا طبعا السادة اللي طبعا بيحبوا التلفزيون المصري واللقاءات معاهم، كل واحد له ذكريات مع أكلة أمه. ولكن خلونا نتكلم بصراحة، لما أنا بقول مش مقتنع بحاجة اسمها الأم المثالية ولا عيد الأم، مش إن أنا ضد حاجة، لا، الأم المثالية كل أمهاتنا هي أم مثالية، كل واحد عنده أمه هي الأم المثالية اللي توفاها الله، بالتأكيد بيعمل صلة الرحم بصحابها، بالناس اللي كانت بتروح عندهم، بقرايبها، بالناس اللي كانت بتحبهم، أكيد في ذكريات لها. فإن هو يزورهم وإن هو يجيب لهم هدية، هو كده بيعيد ذكرياته مع أمه رحمة الله عليها. ده بالنسبة للي أمه توفاها الله زي حالاتي، واللي هي ذكريات كتيرة مع أمه، واللي هي أمه موجودة ربنا يديها الصحة، نصيحة من شيف محروم من أمه، ينام تحت رجلها ويبوس إيديها. ده مهم جدا على فكرة، الأم ما بتتعوضش، فلازم ننام تحت رجلين أمنا ونبوس إيديها ونصب عليها كل يوم الصبح. هتقول لي أنا مغترب، كلمها في التليفون، بلاش الرسائل دي، الواتساب ده اللي روح في 60 دقيقة، إيه ورد وإيه الكلام ده، لا روح كلمها في التليفون مكالمة بخمسة جنيه كل يوم، صباح الخير يا أم، صدقني الدنيا كلها هتتفتح لك، والأبواب المقفولة هتتفتح لك بمجرد ما تكلمها في التليفون. اسألوني والله العظيم، أنا ليا أختي ليا مربياني بعد أمي، كل يوم الصبح أكلمها. فخلونا، فأنا كنت دايما أحب أكل من إيد والدتي رحمة الله عليها للأمانة، ملوخية بالأرانب، ملوخية بالأرانب. أنا ما عملتش أرانب بقالي كتير، بقالي سنة، خلي بالكم. فالأستاذة رحاب طبعا قالت لي إنت كنت بتحبي تاكل إيه من إيد أمك؟ قلت لها ملوخية، على طول ما فكرتش، هي ملوخية بالأرانب. فمعنا الأرانب النهاردة هنعملها على طريقتها، وطبعا عمري ما هعمل جزء من اللي كانت بتعمله، والكرنب المخلل. الكرنب ده كانت لما كانت تعمل محشي كرنب وأرجع من المدرسة ألاقيه موجود، وحط له شطه كده وشويه ليمون وحاجه لطيفه جميله، كنت اكل الكرنب المخلل مع الرز المعمر اللي عاملاه الحاجه نجات والملوخيه بالارانب، وكنت تحمر لي حته الارنب بقى في سمنه واكله مع شويه الملوخيه حكايه. فتعالوا نشوف مقادير. طيب، تاني الام هي ام مثاليه لكل امهاتنا، وعيد الام كل يوم وكل لحظه بناخد نفسنا فيه هو عيد ام، لان لولا الام ما كناش احنا موجودين في الدنيا على وش الدنيا. خلينا ناخد بعدين نطلع فاصل صغير ونرجع للأكلة اللي كنت بحب أكلها من إيد أمي رحمة الله عليها. أوعى تروحوا بعيد، تابعوا. تحكي في عينيكي يما تسوى كل الحياة،